9 سنين زواج، شو بتقولي لزوجك؟ بحبه، بموت فيه. رح تخليه كمان مختفي؟ ايه اكيد، هو بده يكون مختفي، مش انا بدي اخفيه. انا بحب انه يبين والناس كلها تشوفه، بس هو حابب يعيش حياته على رواق. في منهم عم بيقولوا ظالمه ابنك الصغير لانه زيت شعراتك عم بتطولي له اياه. لا بدي اقصهم، خلص بدي فوت على المدرسة. شكرا لك. ميرسي.